نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم الحمدللہ امام کعبہ تشریف لا چکے ہیں اہلا وسہلا اہلا وسہلا اہلا وسہلا لبیک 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 اقلبوا بفريدة الشيخ الدكتور صالح آل طالب وشربان كرمي هل تعرف يا شيخ ماذا يقولون؟ كلنا فداء لدفاع الحرمين الشريفين بأموالنا وبدمائنا وبعلمنا وبإعلامنا وبأساتذتنا وبقواتنا ودفاع الحرم کے لیے بیان کرتے ہوئے مملکت آبادی کیا کہتے ہیں هل تعرف ماذا يقولون؟ نحن نبايعكم على دفاع نهضة الإسلام ومعارض الإيمان دولة السنة ومملكة التوحيد امام کعبہ کا استقبال آپ بلند کر کے کرو ونردد ما قاله الصحابة النبي الأبرار نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما بقينا أبدا اور دفاع حرمین کی زمین لڑنے کے لیے تیار ہو اپنے عارف ماذا یقولون نسمع بمقولة الصحابي الجليل لست أبالي حين أقتل مسلما على أي ذنب كان لله مصنعي. إن إخوانكم في المملكة العربية السعودية من العلماء والحكام ومن عموم الشعب وكذلك المسلمون في كل مكان يقدرون لباكستان وأهلها الوقفة القوية والاستعداد لحماية الحرمين الشريفين ويعتبرون هذا من قوة إيمانهم وتدينهم وأنه وفاء منهم وليس غريبا عليهم فإننا جميعا والعالم الإسلامي نقدر هذه الوقفة العظيمة لباكستان وأهلها وجيشها.